باستضافة الدكتور حسين محمودي أخصائي في الأمراض التنفسية والأمراض الداخلية. صباح الخير صباح دكتور. الخير. شكرا وأشكركم على الاستضافة. أشكر قناة النهر على نعم. الاستضافة. إذا بداية دكتور، احنا نعرفوا ربما في كل عائلة يعني نوجد شخص يعني من بين أفراد هذه العائلة يعاني من الشخير، أو كما نسميه اختناق التنفس أثناء النوم، أليس كذلك؟ نعم. مهم. لكن كثير يعني ما يعرفش أنه يعني الإفراط في هذا الشخير يعني وعدم المعالجة دياله يعني ربما راح يؤدي حتى للموت، أليس كذلك؟ ربما لو تعرفنا عن اختناق التنفس أثناء النوم، ولماذا ربما الكل يسميه الشخير، يعني احنا نسموه شخير ما نسموش الاختناق أثناء اختناق التنفس أثناء النوم. تفضل. شكرا. يعني هذا اختناق التنفس أثناء الليل، ويعني مرض مزمن ومتكثر في السنوات هذه الأخيرة. صح، عنده العلامة الملحوظة في هذا المرض هو مهم. الشخير. مهم. العلامة الوحيدة اللي ملحوظة، أما العلامات الأخرى ماهيش ملحوظة. مهم. الإنسان ما يتنبهش هذيك العلامات، ما يخليش الإنسان يجي باش يشخص. حتى مهم. وين يكون هذاك الشخير يجي بصوت مرتفع، حتى وين يزعج العائلة مهم. ويخلق مشاكل في بعض الأحيان. والشيء اللي يخلي المريض يجي يعالج، ولا العائلة تدفع هذاك المريض باش يجي مهم. يشخص ويعالج. ما هي العلامات يعني اللي تخلي الشخص يعني يجي يشخص ويعالج؟ آه، نعم، هذا السؤال كي يكون إنسان مدة سنوات يقول له الشخير هذا يعني ماهيش مرض. مهم. علامة موجودة عند الإنسان أنه كيرقد، رقد عليه على مخدة طلع بزاف، ولا مهم. كان راقد على ظهره، ولكن بعد سنوات بان بلي الشخير هو كما قلت علامة في هذا المرض اللي هو اختناق التنفس أثناء الليل. مهم. يعني هل نقدر نقولوا أنه كل من يشخر يعني راهو معرض للاختناق، إذا كان الاختناق النومي، يعني يعني اختناق التنفس؟ نعم، إذا كان الشخير هذا يجي بوقت مؤقت، مهم. ماهيش يعني كوتيديان، ما يجيش يوميا وما مهم. يجيش كل ليلة. ممكن يكون عادي. مهم. مثلا عند الاطفال كي يكون عنده انفلاماسيون نازال، معروفين لي زونفون يديروا دي رينيت، مهم. يخليه يشخر في الليل. كي مهم. يكون عنده دي فيجيتاسيون، ولا يكون عنده دي زاميغدال اللوزتين، كي يكون الفقرتين قدر يدي هذا الشخير. اما كي يكون الشخير يكون قديم، يبان مده سنوات، ويزيد في الصوت تاعو، يكون ديسيبل تاعو يطلع، ويكون غير متقاطع في الليل، مهم. يكون يجي كل ليله، ثم قادر يكون داخل مرض انقطاع التنفس اثناء الليل. نعم، جيد. يعني ربما أنت باحتكاك يعني مع المرضى، ربما هل فيه يعني يعني نسبة كبيرة من الإصابات، وما هي ربما الفئة الأكثر يعني إصابة بهذا قلت لي في الكواليس أنه ما نقولوش مرض، أليس كذلك؟ نعم، الشخير ما مهم. نسموش مرض، مهم. ولكن لابني دي سومي يسموه انقطاع التنفس اثناء الليل، هو مرض نعم. مزمن فيها مضاعفات كبيره جيد. وكثيره. مهم. تفضل. يعني هل فيه نسبة كبيرة يعني من الإصابات، وما هي الأكثر، ما هي الفئة يعني يعني الأكثر إصابة؟ بالنسبه لا فريكونس، النسبه عالميا معروف، يعني موجوده 4% عند الرجال مهم. و2% عند النساء. مهم. ولكن مع السنوات هذه الاخيره، انا نشوفوا بزاف الفينومين هذا تاع لوبيزيتي، السمنه كاينه موجوده بزاف، وبانت بزاف هذه لابني دو سومي. يعني مهم. من العوامل اللي تخلي هذا المرض يظهر هي السمنه. نعم. كي تكون بزاف مهم. السمنه فيها بوكو دو غريس، الدهون يكون يتراكموا في الجسم، في البطن، وفي بعض الأحيان في الرقبة. مهم. وكي يكونوا في الرقبة يعني ينقصوا من القصبة الهوائية العليا، يعني مثل ينقصوا الحالة الديامتر اللي تاعها. شفناها يعني في نعم. كانت عندكم في في المستشفى، ليس كذلك؟ نعم. مهم. شخصنا الحالة ديالها دكتور. يعني كي يكون انسان مهم. يعني يكون انسان عنده اوبيز، يعني ان سور بوا ولا ان بوا اكسيسيف، اسمه مهم. لوبيزيتي موربيد، يعني مرضي. لوبيزيتي موربيد يكون يجي له هذا انقطاع التنفس اثناء الليل. كي يروح يرقد المريض يتخنق، مهم. في الليل، الشيء اللي يخليه مع الاول يشخر. ومن بعد هذاك الشخير هذا كيكون متقاطع، خاطر يكون عنده انقطاع تنفس. مهم. انسان يشخر على اساس انه يتنفس، وكي يحبس الشخير على اساس انه التنفس تاعو
منقطع، انقطع. ينقطع عدة مرات في الليل، عدة مرات في الليل. شي يخلي كي يكون ينقطع هذاك التنفس أثناء الليل، يكون كمية الأكسجين تنقص في الدم، وكمية تاع CO2 الأكسيد الكربون تزيد في الدم. نعم. تحدثنا يعني عن من بين يعني العوامل يعني اللي تؤدي لهذا الشخير، تحدثنا عن السمنة. لو نتحدثوا عن أسباب أخرى وعوامل أخرى، يعني أنا ماشي غير نقول لك، السمنة يعني نعم، اللي أنا نقول لك يعني 90% مهم. عند لي زادولت، ماهيش عند مهم. الدراري، لي نعم. زادولت عند الأطفال سوف الصغار. نتحدث عن الأطفال الصغار نقطة واحدة. الناس يعني الكبار 90% الناس المعرضين هما الناس اللي عندهم السمنة. مهم. أما الفئة الباقية هي عند الناس اللي عندهم لو ماكسيلير فاسيال هذا ماهيش عادي، يكون مهم. الديامتر دي فواريان سوبيريور يكون ناقص، مهم. يكون ناقص على اساس انه ممكن كاين ناس كبار عندهم لوزتين كبار لي زيبرتروفي اميغداليان، كاين مهم. اللي عندهم لو ماكسيلير انفيريور يولي اللور لا مهم. ريترومونديبيلي، يسموها لا ريترومونديبيلي. مهم. ربما طريقة النوم يعني هذه راهي سبب من الأسباب يعني اللي تؤدي للشخيرة، أليس كذلك؟ آه، ربما ما هي الطريقة الأمثل يعني للنوم باش الإنسان ما يوليش يشخر؟ نعم، في بعض مهم. الحالات الشخير يجي اون بوزيسيون دورسال، كي يكون انسان يرقد ظهره. على ظهره، مهم. على خاطر على كي يكون الانسان راقد على ظهره اللسان يولي اللور، يعني يشد لا لونغ اون اريير، وشي اللي مهم. يخليه يشعر ويجيوه ديزابني. مهم. دونك حنا هذوك المرضى كي يكون اون زابيل سا لي زابني بوزيسيونيل، مهم. نقول لهم يحاولوا ما يرقدوش على الظهر، ويرقدوا على الجانب اليسار ولا الجانب الأيمن. الايمن. مهم. وبالنسبة ربما في نقطة أنه الوسادة أيضا يعني ربما إذا كانت الوسادة يعني عالية هذه راح يساعد على الشخير. في بعض الاحيان ما لازمش مهم. تكون الوساده عاليه بزاف، لازم نعم. تكون مهم. لو تقولنا أسباب أخرى قلت لك من غير يعني طريقة النوم والسمنة المفرطة. على الشخير، مهم. على الشخير نعم. يجي كيكون الناس اللي عندهم لا ديفياسيون دو لا كرواسون نازال، مهم. عندهم لا ديفياسيون او نيفو دو لا كرواسون نازال، واللي عندهم اون رينيت، لي رينيت الرجيك سيرتو. كاين الناس يقول لك انا نشخر بزاف في وقت تاع الربيع وفي وقت تاع الشتاء، مهم. يعني عنده حساسية عنده يعني. حساسيه مهم. قادر يشخر، خاطر كي يكون هذاك الالتهاب ينقص من الديامتر تاع لي فوس نازال. مهم. و وبعض الحالات كي يكون لي زيبرتروفي اميغداليان ولا لي فيجيتاسيون. نعم جيد. لو نتحدث يعني عن المضاعفات، يعني المضاعفات يعني اللي مضاعفات الشخير، نعم، يعني ماذا ينجم عن الشخير؟ شوف المضاعفات هذه تاع الشخير ولا انقطاع التنفس اثناء مهم. الليل، هي كي يكون انسان التنفس تاعو غير مستقر في الليل، مهم. يخلي النوم تاعو ماهيش مستقر. مهم. خاطر على اساس كي يكون خطره ينقطع التنفس اثناء الليل، يكون مهم. استيقاظ الدماغ باش يحل هذوك القصبه الهوائيه العليا اللي كانت مغلوقه. معناتها اذا كان انسان ينقطع نفسه 100 مره في الليل، مهم. الدماغ يستيقظ مرة 100 مرة في الليل باش يفتح القصبة الهوائية اللي كانت مغلوقة، مهم. الشيء اللي يخلي النوم تاعو ماهيش مستقر، سكون مهم. ابل لو سوماي فراغمونتي، نعم. مهم. اي ني با ريباراتور. دونك لا بروميير كونسيكونس مهم. الاولى اللي تبان هي لا سومنولونس ديورن، لا سومنولونس في لا جورني، يكون عنده افراط في النعاس في النهار، خاطر يعني علاه هذاك عنده الشيء اون يعني ديت راح يأثر عليه يعني في ياثر الفترة عليه. هذه الصباحية. من لي كومبليكاسيون سوسيال يعني مهم. الاجتماعيه، مهم. كي يكون يرقد بزاف في النهار، وسيوت نخافوا لو بروبليم دو لا فيجيلونس كي يكون ستا ان كوندكتور دونجان ولا ان مهم. شوفور روتيي. حنا نخافوا كي يجونا هذو المرضى نجوزوهم اون بريوريتي، يجوزوا مهم. لازم نشخصوهم مهم. الاولين ونعالجوهم في اقرب وقت. مهم. خاطر معروفه دركا النعاس في النهار، الافراط في النعاس في النهار سي اون كوز ماجور داكسيدون دو سيركيلاسيون. نعم. مهم. هل هناك يعني علاقة بين الشخير والاضطرابات النفسية؟ في علاقة؟ نعم، مهم. فيه علاقة مهم. من علامات هذا الانقطاع التنفس أثناء الليل مهم. يكون اضطرابات نفسية في النهار، يكون لي باسيون إيريتابل، يعني ينزعج يسينيرف فاسيلمون. وحنا عندنا الدليل القاطع كي نعالجوه من نديرهم هذيك الآلة نعم. اللي تنحي هذاك الانقطاع التنفس أثناء الليل، يولي إنسان عادي، العائلة تاعو تجي فرحانة، يقول لك إنسان ولا ما كناش نعرفوه هكذا بكري. نعم. يعني شفنا حتى ربما فيه خلافات في العائلات على جال الشخير هذا نعم، الانقطاع. هذه معروفة. مهم. أغلبية المرضى كي يجيو يشخصوا ما يجيش وحده، يعني في لو كوبل
يا اما كي يكون الزوجه اللي تدفع وتقول له تروح تشخص عندك الشخير، يزعجها بارفوا يا سيباراسيون دو كوبل، يعني كل واحد في شومبره وحده باسكو الصوت منزعج. وشي اللي يخليه مع المرض تاعو يكون عنده هذو نعم. بارفوا سي سكون ابل لي فينومين لا ديبرسيون ليريتابيليتي. بالنسبة يعني للأطفال، كنت تحدثت عن الأطفال، ربما الشخير عند النوم قد يكون إشارة للإصابة بأمراض خطيرة لا عند يعني الأطفال الصغار. عند الاطفال مهم. الصغار يعني نخافوا كي يكون الشاخير، وسيرتو كي يكون الشاخير هذا مع انقطاع التنفس اثناء الليل. مهم. كي يكون سيرتو طفل كي ما يكون يرقدش مليح، يكون عنده سكون ابل السوماي ليجي. مهم. كي يكون عنده انقطاع التنفس يخليه ما يدخلش في النوم العميق، سيدي لي ستاد دو سوماي يناتا جامي دو سوماي بروفون. وعند الطفل في السوماي بروفون تما وين كاين سكون ابل لا سيكريسيون دو لا جي اش اللي تخلي الطفل يكبر ينمو. مهم. دونك لي كونسيكونس الطفل يقعد ما ينموش، يكون سكون ابل لو روتار ستاتيرو بونديرال، وعنده اثار في المدرسه، يعني المردود المدرسي يكون منخفض جدا. خاطر على اساس ان الطفل ما يرقدش في الليل، ما يعوضش، يريكوبير با في النهار، يكون تعبان ويكون نعسان. نعم. وبالنسبة يعني للكبار، يعني هذا الشخير ربما راح تكون عنده نتيجة سلبية، يعني راح ربما يصاب بأمراض مزمنة مثلا. نعم، قلت من قبيله حنا نخافوا بوكو بليس لا كومبليكاسيون سوسيال اجتماعيه، سي لا سومنولونس. لا سومنولونس سورتو كي تكون لا سومنولونس او فولون حنا نخافوها. نعم. اما لي زوت لي كومبليكاسيون، ارتفاع الضغط، ارتفاع ليبرتونسيون ارتيريال، مهم. ارتفاع ضغط الدم في الشريان. نعم. هذه معروفه. لا كومبليكاسيون ماجور اللي تبان عند المرضى، احنا كل مرض يجي يشخص على هذا المرض نديروا له التير تونسيونال، نشوف الا ما عندوش هذا ضغط الدم في الشريان. نعم. هذه نلقاوها تقريبا 70% من المرضى اللي عندهم هذا المرض عنده مضاعفات في القلب. بارفوا الناس يديروا جلطه دماغيه، ان اكسيدون فاسكولار سيريبرال سويت او زابني، جلطه قلبيه، ان انفاركتوس دو ميوكارد، وبارفوا لي زاريتمي تسمى لي باتمون دو كور ما يكونوش ريغوليي، يكونوا سكون ابل لي زاريتمي. نعم. ربما لو تحدثوا عن كيفية يعني تشخيص المرض، يعني هل كل إنسان يعني يشخر لازم يتوجه نحو الطبيب، لازم يروح للطبيب، يعني لازم يشخص لربما يعاني من اختناق نومي، أليس كذلك؟ نعم، يعني الانسان كي يكون عنده الشخير عنده المعنى لازم يروح يشخص. كما قلت من قبل كي يكون هذا الشخير قديم مهم. ويزيد في الصوت ويكون دائم، مهم. يكون دائم في الليل. مهم. اما اذا كان مؤقت يعني ممكن ماهيش يعني. ضروري، ممكن عادي. مهم. ولكن كي يكون يعني دائم في الليل لازم يروح يشخص. شفنا يعني في التقرير تاع الزميلة هند مرين، آه، شفنا الحالة تاع المرأة هذيك اللي يعني المصابة بالسمنة المفرطة. شفنا آلة ربما كما نقولوا الآلة الوحيدة يعني المتواجدة على مستوى مستشفى زميرلي، أليس كذلك؟ لا، مهم. هي الآلة الوحيدة مهم. اللي اليوم ظهرت كعلاج لهذا المرض. نعم. مهم. فيه آلات واحد اخرين بصح يسموها التريتمون دي ريفيرونس، يعني التريتمون. ربما متواجدة إلا في المستشفى يعني اللي تعمل لا به. لا، يعني متواجدة موجود في في. المستشفى، ولكن نعم. المرضى يستعملوها بوقت يعني قلت مرض مزمن، دونك يستعملها في الطول، يعني يشري هذا آلة ويستعملها في الدار. يعني لو تحدثوا عن هذه الآلة. هذه مهم. الآلة قلت المرض هذا هو انقطاع التنفس أثناء الليل، يعني مهم. ان كولابسيس دي فاريان سوبيريور. هذه الآلة تبعث الهواء اللي تجبدوا من القاعة هذيك، تبعثه فيك اون سيرتان بريسيون، اون ابل سا لا سيبا مهم. بي بي سي، بريسيون بوزيتيف كونتينيو، تحل هذيك القصبة الهوائية العليا اللي محلولة. مهم. يعني يستعمل هذيك الآلة طوال الليل. نعم. وكي يستعملها الحاجة الملحوظة عند العائلة يقول لك خلاص هذا السيد يرون في البليس ما يشخرش، هذاك الشخير يروح، مهم. يروح يولي انسان يعني يسترجع الطاقه تاعو. يجي في النهار يقول لك عمري ما عشت هكذا، عمري ما رقدت هكذا، عمري ما يلقى روحه يعني في النهار فاطن بون فيجيلون. مهم. يعني نعم تفضل. وخاصه كي يسترجع هذيك الطاقه تاعو في النهار، عند الانسان اللي عنده السمنه يعاود يتحرك يبوجي، مهم. خاطر عنده الطاقه، الشيء اللي يخليه يضيع من السمنه هذيك، يضيع لو بوا مهم. تاعو. مهم.
الشخير يعني بين العلاج الطبيعي والعلاج الطبي. العلاج الطبيعي كما تحدثنا ربما طريقة النوم، نعم. يعني هذه من بين العلاج، يعني العلاج الطبيعي اليومي. هل فيه ربما علاج طبيعي آخر يعني يمارس يوميا يعني دون اللجوء إلى العلاج الطبي؟ هي ننصحوا المرضى مهم. باش يديروا لاكتيفيتي سبورتيف، يديروا رياضه. مهم. كي يتعشاو في الليل لازم يتعشاو ماشي في الوقت اون تارديف، مهم. وما يستعملوش واحد لي ميديكامون كون ابل لي زيبنوتيك، الدواوي اللي يرقدوا الانسان، مهدئه. نعم. هذيك الدواوي المهدئه يسبوا هذه الشخير، ويسبوا حتى انقطاع التنفس اثناء الليل. مهم. ربما هذا هو العلاج يعني الطبيعي. هذا هو العلاج. يعني هذا ما ننصح به يعني المشاهد يعني لعلاج مشكلة الشخير، يعني باش نعم. ما يوصلش يعني أنه يشخر، وحتى أنه يعني ربما يقلق يعني أفراد العائلة ديالو. نعم. نعم. إذا شكرا لك دكتور حسين محمودي، أخصائي في الأمراض التنفسية والأمراض الباطنية، على كل هذه التوضيحات ولحضورك معي صبيحة اليوم.